بسم الله على بركة الله. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم la sardine في لاطه في الفران. donc المقادير: غنحتاجو الملحه، غادي نحتاجو القزبر والمعدنوس، غنحتاجو شوية ديال الزيت، نحتاجو الثومه، شوية ديال الفلفله. هنا عندي وريقات ديال سيدنا موسى، غادي نحتاج واحد ربعه تقريبا ولا واحد ثلاثه. غنحتاجو خرقوم بالبلدي، القزبر يابس، شوية ديال البزار، شوية ديال التحميره. هنا غنحتاج الحامض شرائح، وغنحتاج البصله شرائح، غنحتاج بطاطا هي شرائح، غنحتاج مطيشه شرائح كنخليها بالقشره ديالها ما كنزولهاش، ثم الفلفله شرائح والسردين بعد ما غسلته bien sûr. ها هو كتشوفوا معايا غاسله محيده له داك السنسول ديالو، وشوية ديال هنا الجزر حتى هو شرائح رقيقه، الا قدرتوا ديروا ارق من هكا كان احسن. واللاطه فاش غادي نخدم. donc على بركة الله غادي نبداو. انتم شوفوا معايا، اول حاجة غادي ندير هي غادي نقبط la sardine. ها هي la sardine، ها هو غنحاول نديرو هنايا في اللاطه ياك. voilà، donc غادي ندير عليه شوية ديال الزيت بهذا الشكل هذا، غندير شوية ديال voilà شوية ديال الخرقوم بلدي، وشوية من هذا غادي نديرو هنايا. غادي ندير شوية الزيت هنايا، غندير القزبر اليابس شوية هنايا، كمية هنا وكمية هنايا، شوية ديال البزار كمية هنا ثاني بنفس الطريقة، وكمية في اللاطه، كمية هنايا. هنايا نحتاج فلفله حمراء حتى هي هنايا، غندير شوية بالنسبة للخضر وشوية هنايا بالنسبة للحوت. donc هنايا كملت. donc غادي نحتاج شوية ديال القزبر والمعدنوس، ها هو كتشوفوا معايا، شوية هنا وشوية ثاني هنايا بنفس التقنية. من بعد غادي نحتاجو الملحة، هانتوما كتشوفوا معايا الملح، ها هي نديرو شوية هنا الملحة وشوية ثاني هنايا. غادي نزولو باش يخلي لي غادي نخدم. نحاول نجيب باش نقرب. donc درنا الملحة، ندير شوية الملحة هنا وشوية درناها في سميتو صافي. وبالنسبة للثومه، نتوما كتشوفوا معايا الثومه غادي نوزعها في الجنابات. بالنسبة للثومه غنوزعها في الجنابات، يعني ما كاينلاش كتعطي النكهة كتعطيها. donc هنا غادي ندير واحد الحامضه، داك الماء ديالها هما هكا، هذاك شوية ديال la sardine صافي. voilà دابا غادي نبدا نخدم، نحاول هذاك القوام نحاول نديه ونجيبو. بهذا الشكل هذا هنا. donc هنايا هانتوما شوفوا من بعد ما تخشى القوام مزيان نقرب، شفتوه كله هو فيه القوام تبارك الله كله. donc هذا دخل القوام. دابا هنايا غادي نحاول مع ديك الزيت غادي نحاول ندير بحال ما هكا. هانتوما شوفوا معايا، هانتوما شفتوا معايا. donc القوام كله وغادي نبدا. donc بسم الله على بركة الله ندير البصله. الجزر، كنحاول ندير بحال هكا كما كتشوفوا معايا. donc ها نتوما من بعد voilà صافي. دابا غادي نزيد البطاطس. donc هاد البطاطا غادي نحاولوا نديروها حتى هي d'accord، غير انا كنفضل نسبق مطيشه البطاطا هي يعني. البطاطا هي دائما هي الثانية ولا الثالثه، ما عمرنا نسبقوها من التحت لانه كتحرق. ولكن هنايا منين اللاطه غتكون في الفرن وغتطلق لنا شوية الماء، من الاحسن نسبقوها. هادشي علاش غنسبقوها باش تطيب لينا مزيان، لانه البطاطا كترفد شوية الطياب هي وخيزو. donc هنايا في هذه الاثناء هانتوما شوفوا معايا شنو غادي ندير. غادي نحاول نجيب هاد الفلفله هنايا من هذا الجانب هكا، غادي نحاول نخلي هانتوما من بعد ما يعني حتى هي درتها في هاد la sauce. ها هي مطيشه حتى هي. دابا غنبدا نستف. هانتوما شوفوا معايا، شوفوا معايا عافاكم. ها هو الجزر ديالي مع شوية البصله، d'accord، بحال ما هكا. وغادي ندير هاد الفلفله ديالي نديرها هنايا. هانتوما بطاطا ما تحتاجش لانه غادي يطلق فيها الخضرة اللي من الفوق، غتطلق فيها شوية ديال يعني شوية ديال هذا. هانتوما نزيد دابا الفلفله، شفتوا ياك. دابا هذا الحوت غنبداو نديرو وحيده على وحيده. هانتوما كتشوفوا معايا حتى الاخر، وحيده على وحيده بهذه الطريقة هذه، ونستفو بحال هكا. بحال ما هكا. donc تنحاول نستف هذيك الخضرة اللي عندي بهذه الطريقة هذه مع هذاك. نتوما راه كنحاول نسرع يعني باش donc هنايا هانتوما كتشوفوا كنهز هذا بحال هكا، كنهز هذا بحال ما هكا. هانتوما كتشوفوا معايا انا في هذا غادي نحاول نوزع هاد الفليفله بحال هاد الطريقة هادي. المهم هذه الطريقة اللي كيستعملوا جميع العيادات، يعني اللي كي يعجبهم الحوت في الفران، لاطه في الفران، يعني كنستعملوا غير القياس وعلى قدنا. المهم راه كناكلو خضيره في هاد اللاطه، هذا هو المهم في هادشي كامل، هي الخضيره اللي كناكلو صحية بزاف. دابا في هاد الوقت هادي ما كان اغلبية الدراري اللي عندهم وليدات وداكشي ما كيبغيوش ياكلوا ليهم، يعني ما كياكلوش ليهم الخضرة، difficile باش كياكلوا ديك الخضيره. donc هذه طريقه باش الدراري حتى هما ياكلوا الخضرة. voilà donc نتوما كتشوفوا معايا يعني من بعد ما قديتو على هذا الشكل هكا. دابا غادي نحاول نزين هانتوما كتشوفوا ورقة سيدنا موسى، غادي نحاول نديرهم هنا لداخل، يعني ها هي انه غيطلقوا لي واحد المذاق زوين في الخضرة. ها هي ورقة سيدنا موسى، هذه حتى هي هنا، وهذه هي نديرها هنايا. بالنسبة للثومه نوزعها بهذه الطريقة هذه هكا باش كطيب وكتطلق هذاك المذاق. واخيرا غنديرو شوية ديال القزبر والمعدنوس من الفوق، نتوما كتشوفوا معايا بهذه الطريقة. دابا بيبقى ليا الحامض، نديرو شرائح. وها هي واجدة ان شاء الله. دابا غادي ندخلها للفران ونعاود ثاني نتلاقى معكم. donc هنا درتها في الفران بعد ما درت عليها واحد شوية ديال الزيت، voilà بحال هكا صافي غادي ندخلها. donc ها هو بعد ما قرب يطيب هانتوما كتشوفوا بقات واحد سميتو. donc غير تحمر، زيد تحمر واحد شوية، وبالصحه والراحة والى اللقاء.